بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب الصف الثاني ثانوي في مادة الفيزياء، ما زلنا أعزائي الطلاب في حل التدريبات المتعلقة بالفصل الثاني أسئلة التقويم. وصلنا إلى سؤال من الأسئلة الحسابية المختارة، سؤال 46. السؤال كالتالي، سؤال سهل. ينتقل صوت تردده، إذا عندي الأف تساوي أعزائي الطلاب هي 442 هرتز خلال قضيب حديد. أوجد الطول الموجي لمدة تساوي، لاحظ كلهم نفس الفكرة، علما طبعا معروف أن سرعة الصوت في الحالة هذه عبارة في الحديد عبارة عن 5130 متر على سكند، طبعا بالرجوع إلى مين؟ إلى الجدول لسرعات الصوت في الأوساط المختلفة. طبعا القانون أعزائي الطلاب، عندي لمدة تساوي عبارة عن V على F. لمدة تساوي، طبعا السرعة كما موجود أمامي 5130، والتردد هو عبارة عن 442. طبعا باستخدام الآلة الحاسبة نحصل مباشرة على 11.6 متر. إذا نلاحظ عز الطالب اختلاف سرعات الصوت في المواد المختلفة، سواء كان في الهواء أو في الماء أو في مادة صلبة زي الحديد. ننتقل أعزائي الطلاب إلى نوع آخر من الأسئلة. عندي سؤال 48. تنشد فرقة نشيد بصوت مستوى 80 ديسيبل، الرنج الأساسي. ما مقدار الزيادة في ضغط الصوت لفرقة أخرى تنشد بمستويات 100 ديسيبل و 120 ديسيبل؟ نضع أعزائي الطلاب قاعدة أساسية: كل زيادة مقدارها 20 ديسيبل دي بي تؤدي إلى زيادة في الضغط مقدارها 10 مرات. نقول 10 مرات. يصير هنا عندي زيادة في مين أعزائي الطلاب؟ في الضغط. هذه القاعدة الأساسية حنتعامل معها. أعيد مرة ثانية: كل زيادة مقدارها 20 ديسيبل تؤدي إلى زيادة في الضغط مقدارها 10 مرات. طيب نقارن الآن أعزائي الطلاب. في الحالة الأولى أنا كان عندي 80 أصبحت 100، إذا 100 ناقص 80 حيطلع عندي زيادة مقدارها 20 ديسيبل. إذا كل 20 ديسيبل 10 مرات، إذا بيصير عندي ينتج في الحالة هذه ينتج ضغط أكبر. كم مقداره؟ 10 مرات، لأنه مقدار الزيادة أعزائي الطلاب طلعت 20 ديسيبل، وإحنا قلنا كل 20 ديسيبل زيادة تؤدي إلى زيادة الضغط بمقدار 10 مرات. هذه في الحالة الأولى. طب في الحالة الثانية أعزائي الطلاب، الزيادة أصبحت كم عندي؟ 120 ديسيبل. إذا 120 ناقص 80 هطلع عندي 40 ديسيبل. إذا أول 20، إذا بده يصير عندي أول 20 ديسيبل رفعت بمقدار 10. العشرين الثانية اللي بتكلم عن 40 ديسيبل رفعت بمقدار 10. إذا 10 في 10 أنت طلع 100. إذا 100 مرة ضغط أكبر في حال كان مقدار الزيادة في فرق الصوت عندما نشدت بمستوى 120 ديسيبل. إذا نعيد الشباب عزيز مرة ثانية. القاعدة الأساسية كالتالي: كل زيادة مقدارها 20 ديسيبل يؤدي إلى زيادة الضغط بمقدار 10 مرات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.